عندك الوليدات ما كياكلوش خيزو ياك، ولا شاطو ليك شي خيزوات في الثلاجة وما عرفتي ما ديري بهم، ايوا الا شديهم وقشريهم وقطعيهم دوائر وحطيهم باش يتسلقوا. امتى تعرفي خيزو ديالك وجد؟ فاش كيولي كيتسلك من الفرشيطه بحال هكا، ساعة تعرفيه وجد. كتشديه كتصفية كتحطيه في واحد ال bol، كتزيدي عليه كاس من داك الماء ديالو وكطحنيه بال plongeon اولا ال hachoir اولا ال mixeur اللي عندك حتى كيولي القوام بحال هكا. كتحطيه فوق البوطه، كتزيدي عليه كاس ديال السنيده، النكهة ديال ال vanille وكاس ديال النشا، كتحطيه فوق البوطه مع التحريك المستمر باش يبقى souple وما يتكتلش حتى كيعقد بحال هكا. وكتشديه وكتحطيه في moule ديال الزاج باش ما يتلصق ليكش، كتدخليه الثلاجة حتى كيعقد. ملي كتخرجيه كتكوني déjà فرشتي الكوك، كتغطيه بداك الكوك مزيان وكتحطيه. وهنايا لاله عندك gelée غزال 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 رطيطب وما تقوليش خيزو، واحد المذاق واعر. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبار. بصحة وراحة.